السلام عليكم ورحمة الله وبركاته البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشاهدوا في فيديو تاع نهار اليوم. شوفوا على هذا المنظر اللي راهو راهي عندنا واحد البرودة يا البنات. اهي فايت سمانة وشتا هي طيح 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 ما حبساتش. الحمد لله على نعمة ربي سبحانه. شوفوا على هذا المنظر الخلاب يا البنات. ان شاء الله حبيت ندير معكم وصفة تاع بيتزا سهلة وسريعة البنات. هذه البيتزا نديرها كي الواحد هكا باش تغصبي بالخف هكا ميكونش عندك الوقت، سورتو اللي يكونوا خدامات ما عندهمش الوقت. عندي لهنا لي زانغريديون البنات. عندنا الفارينه، انا ندير عيني هي ميزاني البنات، ما ندير ني بالعبار ني والو. قلنا عندي الفارينه، عندي الملح، عندي لا ليفر بولونجير، ندير شويه تاع الزبده، عندي الماء بيان سور يكون دافي، وعندي حجره تاع السكر والزيت بيان سور. نجوزو طريقة التحضير تاع العجينة. ندير الكمية انا اللي بايتها وعلى حساب العدد تاع افراد العائلة البنات تاني. هاي ليكم نديرو الملح دو كوتي باسكو كيما تعرفوا الملح ما يخليلناش الخميره تطلع، دو بريفيرونس نديروه دو كوتي. من بعد نجي ندير حوالي مغرفه صغيره تاع لا لوفور معمره، ندير عليها هذيك الحجره تاع السكر، وندير شويه نتاع الماء، نخليهم هكذا يذوبوا ويتفاعلوا. توفر عندي انا هذا السكر تاع الحجره تاخر كملي لما عجدوك يذوب مع الماء دافي بالخف. المهم تذوب لنا الحجه تاع السكر مع الخميره ونرجع لكم. هاي لكم البنات بعد ما ذابت لي الحجه تاع السكر مع الخميره والماء، نجي لهنايا نضيف عندي مغرفه مغرفه صغيره معمره نتاع الزبده. الزبده تعطينا هشاشه للاباط تاعنا البنات، جربوها وردوا لي خبر حبيباتي. المهم دوك ندخل هذه الزبده مع الفارينه كامل ونزيد عليها الزيت بهذه الطريقه. انا هذه هي الوصفه تاعي اللي نديرها توجور، كاين شحال من الوصفه وكاين دروك راهم يديروا العجب كيما رانا نشوفوا. مي هذه الوصفه والله غتجي بنينه ولاباط تاعها تجي هشيشه. المهم ندخلوا بيان هذيك الزبده كيما لاباط سابلي، ندخلوا الزبده هاي ليكم. شوفوا كيفاش تولي مرمله. دوكا نجيب الزيت تاعي حوالي 3 مغارف كبار هكذاك البنات، وندخلو ثاني هذيك الزيت مع الفارينه. هاي ليكم شوفوا كيفاش تجي مرمله. دوكا نلموها بالماء حبيباتي، واللي يحب يدير الحليب يحب يدير الحليب هكا. المهم انا نكمل نلم العجينه نتاعي ونوريكم القوام تاعها كيفاش يجي حبيباتي. هاي ليكم لاباط تاعي بعد ما لميتها البنات. شوفوا ما ديروها يابسه، ما ديروا المهم ما تجيش تلتصق في اليد. شوفوا الطراوه تاعها البنات. نديكوها حوالي 2 دقائق ونخلوها تخمر. شوفوا معايا البنات بعد ما خمرت لي البيتزا تاعي ديغازيتها وفشيتها، نحيت لها هذاك الغاز اللي فيها. جبت لاباط تاعي قسمتها لهنايا اون دو. درك نحل البيتزا تاعي ندير شويه تاع الفارينه ونفتحها بالحلال للحشوه تاعكم كيما تحبوا. انا عندي لاصوص طوماط واجده البنات ما خدمتهاش اليوم. عندي لهنا هذه صوص بيتزا الونيون بزاف بنينه بالنسبه للبنات اللي هنا ساكنين زابتي يسموها. عندي لهنا فيونداشي بوافرون فيغ، عندي لهنايا فرomاج سبيسيال بيتزا، وعندي هذا ثاني فرomاج غابي. المهم نحلها ونديرها في الصينيه تاعي اللي دهنتها بشويه تاع الزيت، وراني مسخنه الفرن تاعي على درجه 180 درجه. المهم نحلها ونرجع لكم.
هاي ليكم البيتزا تاعي البنات بعد ما درتها في البلاطو. نجيب ندير دوكا صوص طوماط. على فكره هذه لاصوص طوماط فيها كل شيء البنات، ميم لي كاروت، الزيترا. المهم نمشي كامل. وعلى فكره البنات الفوغ تاعنا نسخنوه من بعد كي نشعلو للبيتزا تاعنا غير من تحت. البيتزا تاعنا دائما نطيبوها من تحت فقط. حتى مع التالي كي نديرو الفرomاج غابي نشعلو داك الفرomاج باش يذوب. هاديكم ندير لا فيونداشي. الفيونداشي كنت طيبته ملح فلفل كحل وما نطيبوش حتى ينشف كامل من الماء تاعو باسكو حيب السنه البنات. لو كان نطيبوها مليح حيب السنه مع اللي تحب تدخل للفرن. نديرو كميه تاع لا فيونداشي، نديرو بوافون. انا نحب فيها بوافون. بهذا الشكل. وندير كميه من تاع الفرomاج غابي. عفوا طاحت لي. ندير هكا كونتيتي قليله ونزيد كي تقرب بالطيب نزيد لها البنات. وندير فيها فرomاج بورسيون. درنا لها فرomاج بورسيون. دوكا ندخلوها للفرن تاعنا الطيب ونرجع نوريها لكم في صحن التقديم ان شاء الله. وان شاء الله تجربوها وتنال اعجابكم حبيباتي. وشهيه طيبه شهيتكم في الجنه. هاي ليكم البنات بعد ما خرجتها من الفوغ ديريكت. نحاول نقسمها معكم باش نوريكم كيفاش جات. شوفوا اولا نوريكم كيفاش طابت من تحت. شوفوا البنات، شوفوا كيفاش طيب ما شاء الله. المهم نقسم معكم وحده ونوريها لكم. شوفوا معايا البنات راهي سخونه تلفلف. شوفوا ما شاء الله البنات كيفاش تجي مقرمشه وتجي بنينه ما شاء الله. هذيك الزبده تعطي لها طراوه واحد القرمشه البنات. واش نقول لكم البنه وحدها. اللي حب يديرها فيونداشي يديرها بالفيونداشي، اللي حب يديرها بلونط بولي، اللي يديرها فرomاج، كل واحد وكيفاش يحب يديرها. من فوق الاختياريه صح في لاباط البنات. المهم شهيتكم في الجنه البنات. ان شاء الله تجربوها وتنال اعجابكم حبيباتي. مع السلامه ونلتقي في وصفه اخرى ان شاء الله باذن الله.